للحصول على shopping كتير ذكي، بالبداية لازم نشوف شو في عنا من ملابس وأزياء كل موسم، ونقيد نعمل note شو هن الاشياء اللي نحن بحاجة لإلهم. Number 2، نروح على ال shopping عاملين مكياج مميز، لأنه حتى لما بدنا نقيس ملابس يكون ال look تبعنا كتير حلو ويلبق لنا كل شيء. وبالمرتبة الثالثة نختار مثل قطع investment اللي هي timeless piece، فينا نلبسها من موسم لموسم. وبالاخر بالمرتبة الرابعة عطول نغنج حالنا كل موسم، وهيدا هي الاسرار ال shopping الذكي.